عسلامة ومرحبا بكم chez شيماء. رجعت لكم اليوم فيديو جديد. هو الحقيقة كان فيديو طويل، صورت فيه نهارين، بعد قلت خليني نقسمه على زوز فيديوهات خير. هذه نهار الاول، شاركت معاكم روتيني الخفيف. هذه دوب ما نقوم اول حاجة نعملها في صورة ما قمت قبل ولدي بالطبيعة، نقوم نمشي الكوجينة نفرغ la vaisselle. هذه اول حاجة نحس روحي لازمني نعملها باش نبدا نهار جديد. كيما ريتو حاسيلو نتحرك الروبو، خايفة لحس المعون يفيقو، نبدا مفجوعه، ماذا بيا نكمل اكثر حاجات قبل ما يفيق هو، خاطر كان فيق غالي ça y est انا ما عادش نجم نعمل حتى شيء. هوني حبيت نوريكم، كان عندي البلاصة هذه كانت خايضه على الاخر، معناتها قد ما نحاول ديما ننظمها ديما تقعد داخله بعضها. du coup جاتني فكرة هذوما الصنادق، بالحق قديش ولا منظم وقديش وليت نفهم روحي، معناتها بالاخص الحاجات الصغار اللي ما تلقاش ديما يقعدوا مفرتين، كيما les frigos verts، كيما عندي هذوكم دبيب الصغار نتاع ولدي، et surtout l'électroménager، معناتها الصغار هذوكم يبداو ديما الخيوط مفرطة. حاسيلو بالحق صنادق رحمه. ومن بعد كي ريتو مازال راقد قلت هاي خليني نعمل حاجة حلوة للعشويه وكل، حبيت نعمل gâteau chocolat ومن بعد نقول لكم شنو صار. حسيلو بالنسبة للجاتو هذا بالحق قد ما نقول لكم بنين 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 وشوية. هذيا من اول ما بديت نعمل les gâteaux ملي انا صغيرة هذيك هي ال recette، حتى حاولت نجرب des recettes اخرين نقعد ديما نرجع لها اللي هي gâteau ال yaourt. OK، اول حاجة حطيت 3 عظمات، واحدة sucre vanillé، وكيما ريتو معناتها juste بال fouet normal، لا خدمت لا batteur لا حبيت نخدم العجينة لا حتى شيء، خاطر على الحس وكل، حتى بمغرفه صدقوني سهلة على الاخر، كل شيء على بعضه. وانا راني نعملها هكايا من غير ما نتفلسف فيها برشا، كل شيء على بعضه، بالطبيعة les ingrédients liquides وبعد نحط les ingrédients شايحين. كيما قلت لكم حطيت 3 عظمات، واحدة sucre vanillé، نفرغ الياغورتة هذيك، وبالياغورتة هذيك اللي فرغتها باش نكيل بها. كيما تراو كيلت فيها ياغورتة وشطر سكر، ياغورتة ما بين زبدة وزيت. انا نحب الحق هكا ديما نخلط الزبدة والزيت تعطي goût خير. ياغورتة فرينة وزوز yaourt chocolat en poudre، مش cacao، chocolat en poudre. بالطبيعة واحدة خميرة جاتو. باهي ماذا بيكم كي طيبوها في moule تبدا كبيرة شوية، خاطر الجاتو هذايا يطلع برشا في ال four ومن بعد يطيح complètement، باش ما يفيضش de préférence معناتها تبدا ال moule كبيرة شوية. وين حطيتها في ال four وغالي قام هاكا يطلع عليا من الباب هيك، فماشي ما نحل عليه الباب. Bonjour, bonjour Gatouza. Bonjour, bonjour Rahma. Bonjour, bonjour. وهوني هكا غالي خمل معايا في البيت يد بيد انا وياه، الحق في القضية بلاش بيه مانيش عارفة اش نعمل. تو باش نشارك معاكم طريقتي vite fait في الرز الجربي. OK، حطيت فيه بزيت سبناخ ومعدنوس، اللي عنده سلق ما عنديش انا سلق. الروز عملت رطل روز اكثر شوية كيكا، كعبتين سفناريا اللي يحب يحط، اللحم مقصوص جيد، عملت كل اللحم اللي يحب يعمل زاده كبده، وفما زاده اللي يعملوا بالدجاج، الحق انا ما جربتوش اما تصوروا بنين. قصيت له بزايد بصل وثوم ومغرفتين كبار طماطم وكيس ناقص شوية زيت. وبالنسبة للفاح ملح، فلفل اكحل، فلفل احمر، كركم، تابل وكرويه ونعناع شايح كما قلت لكم كما فيح العصبان. ومن بعد نحركوه مليح ونحطوه يتفور في الكسكاس. بالنسبة لي انا عملت زوز مقفول وكسكاس باش هكاكا ياخذ راحته في الطيب خير، كما نعرفوا الروز يبذر معناتها. و juste astuce صغيرة باش يجينا اللحم بنين في الروز، ماذا بينا يا نفوحوه وحده يا اما الفاح هذيك نحطوه معناتها فوق اللحم ونخلطوه مليح، ومن بعد معناتها نخلطو les ingrédients الكل كيكا يجي افوح. وبعد الفطور درا كيفاش جا في بالي اشتهيت نعمل pique-nique من غدوه، معناتها surtout باش يطلع معناتها طقس مزيان نهارتها وكل. قلت علاش هكا الجاتو هذيك ما نخليهاش لل pique-nique ونشوف شنيا عندي ونمشيو معناتها ال parc بحذينا وكل. Bref بالحق ما عندي حتى شيء حتى شيء ملي عندي في الدار، معناتها تنوشت كل حاجة شوية. خممت قلت قبل ما نرقد خلينا نزيد حاجة أخرى حلوة. اش باش نعمل؟ قلت نعمل تيراميسو في ال verrine، puisque عندي واحدة ماسكاربون وكل. هكا باش نعطيكم معناتها فيسع فيسع ال recette. OK، خديت واحدة ماسكاربون فيها 250 غرام هذيكا، ومعاها واحدة crème liquide اللي فيها 200 مليلتر، bien sûr 30% matière grasse اقل حاجة، والسكر محور حسب الذوق. بالنسبة لي انا عملت 3 مغارف، ونركضوهم مليح مليح حتى تولي ال crème ferme شادة روحها. بالنسبة للطريقة ما وريتكمش، اما راهي سهلة برشا. شديت ال biscuit à la cuillère، مش هذيا biscuit à la cuillère، تو مرة جاية نوريهولكم. غطسته في القهوة، عملت طبقة بسكوي طبقة كريم، وحطيت spéculoos، عندي sauce spéculoos كيما ريتو بال poche à douille، معناتها سهلة، معناتها حطيتهم في les verrines وكل. وفما اللي رشيت عليهم chocolat en poudre، كاكاو، سامحوني كاكاو، و les verrines الاخرين عملت عليهم sauce spéculoos. وشوية اللي قعدت لي شوية كريم، قلت نعملها style cheesecake، معناتها عندي بسكوي هذه biscuit au beurre كيما بسكوي سيدة العادي هذاك متاعنا. كيما شفتوا غطسته في القهوة وعملت له والكريم، ومن فوق زينتهم عندي معجون فرامبواز. كها هذيك هي. وكيما وعدتكم ايامات اخرى نعاود بقدر ربي نبارتاجي معاكم ال recette bien détaillée. فيديو اليوم كمل، واستنيوني على قريب في فيديو الجاي باش نكمل معاكم بقية ال pique-nique، بقية التحضيرات متاع ال pique-nique. جات مزينة برشا، ما تفوتوش الفيديو. بسلامة.